فكنت واحد النهار في مراكش، كعارف بكري كنتي مازال كتقدر تدخل بالطوموبيل ساحة جامع الفنا، دخل مثلا القدام. دخلت انا واقف تما وكنت كنتسنى، جا عندي واحد البوليسي واحد ال moustache بيض، اش كدير هنا؟ حيد ولدي من هنا حيد. الدراري قالوا لي لا راه الفنان ديالنا. اش من فنان، اش من فنان؟ كنتي بعدا حافظ القران واخا، سير اولدي حيد، سير سير. المهم زرب عليا واحد الزربه زوينة. لكن انا واحد الاحساس ما بين عجبني الحال وما بين بقى فيا الحال، ولكن في الاخر تنقول هذا السيد راه تعامل معايا التعامل اللي خصو يكون. صافي مازال انت كنتي مثلا واحد امام من ائمة المساجد ولا واحد داعيه من الدعاة اللي كيصلحوا واللي كيقدموا واحد كيعاون في المجتمع، واحد الخدمة كبيرة للمجتمع والاسلام، فهمتي؟ غنعطيوك واحد ال faveur، فهمتي؟ غادي ندير واحد الاستثناء ندير، ولكن انت مغني اصاحبي سير حي. وبقات لعبه فيك دابا شحال؟ بقات خدامه فيا، وهذاك السيد كندعي معاه دائما. اذا مات انا كان راجل كبير، اذا مات الله يرحمه والله يجازيه بخير. وصراحة هو ما سبني ما والو، يعني طبق القانون. لا قال لي مازال كنتي حافظ القران، حامل كتاب الله، واخا مغني سير اصاحبي سير.